السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي ندير معاكم الخبز تاع مغنية بصح بحجم صغير، بطريقة مبسطة ان شاء الله يعجبكم. نبدو على بركة الله. نديرو خمارة. هنا راني دايرة تقريبا كيلو هكا تاع فرينة، ما واصلاش، ما وزنتهش. نديرو فيه مغرف معمرة، هذه ما ترفدش مغرف، مغرف ونص. هاك نزيدو نديرو الملح، ندير مغرف ونص تاع سكر، نلموه بالماء. ما دافي، بقى نزيد في الماء، نزيد حتى نتحصل على عجينه رطبه كما راكم تشوفوا. هكا نبقاو نزيدو الماء بشوية بشوية حتى نتحصلوا على عجينه رطبه. شوفوا كما هنايا كاين.